والله سبحانه وتعالى ما اختار لنا هذا اللباس الا وفيه الخير. الله سبحانه وتعالى عارف شنو خاصك تلبسي. هذا راه تشريف لينا انه الله تيفكرنا حتى في اللباس ديالنا شنو نلبسو وشنو يليق بينا. فامرنا بالحجاب وامرنا بلباس التقوى وامرنا بلباس الحشمة. امرك ربك بالحجاب، حيت تكوني خارجه لبسي لباس الحشمة ولبسي الحجاب. في الزنقة خصنا نلبسو اللي كان. فاما احسن لك تخرجي في موكب مع الشياطين ولا تخرجي في موكب مع الملائكة. ربي بغى لنا الخير. كل وحده خرجت عن طاعة الله عندك يغويك الشيطان، تتقلب على أن الرجال يشوفوا فيها. يا حسرة على العباد، الكاسيات العاريات المائلات المميلات فهن حطب جهنم. تتقلب على أن الرجال يشوفوا فيها، الله يستر. تتقلب على أن الرجال يشوفوا فيها وغاديين عاريات. ألا نخجل من ربنا؟ هما تيهيجوا الرجال، راه ربي يمهلنا ولا يهملنا. ساعة وساعتين وهي قدام المرآة، هذا عار. عرض الأزياء في الطرقات لمن؟ والتمايلات لمن يا أختي؟ والمكياج الملفت لمن؟ كنا كلنا مربيات، الرجال غادي يشوفوا؟ ما عندهم ما يشوفوا. والتمايلات، والرجال تيشوفوا تيتفتنوا في دينهم، والنساء تيغنيوا مع الجوق. ما نحشموش من الله، حنا ما فاهمين والو في الدين ديالنا. ديك الزواق اللي كنزوقوا في الزنقة خصنا نزوقوه في الدار. الركايز ديال البيت هي انت. تيجلس في القهوة باش يشوف، حيت المراة مشوهة ومشعككه وشي اللي غادي يتشهى في الزنقة يجي يلقاه في الدار، فهي مسؤولة امام الله يوم القيامة. ان شاء الله غير نتزوج ندير الحجاب. وبعد انت تكرهين نفسك. وبعد يا اختي، الجمال جمال الروح. غادي يجي النهار اختي اللي غادي نوقفوا امام الله. فين غادي نلقاو السعادة اختي؟ في طاعة الله، هي في حب الله. واسال التائبات، ما لقينا الراحة حتى عرفنا الله. لا حول ولا قوة الا بالله. ولا يضربن بارجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.